البداية مالتنا بتشكيلة أكريليك. تعالوا خل أشوفكم كم شغلة أكريليك كلش حلوة وراح تستفادون منها بهواي شغلات. أول شيء أشوفكم هاي السلة المتعددة الاستعمال، تكون أكريليك قياسها كبير حبايب، تقدرون تستخدموها بالثلاجة، تخلون فيها فواكه، الخضروات أو بالمجار الأشياء اللي أنتم تريدوها. سعرها 3000. وأيضا هاي الدولكة الكريستال الأكريليك سعرها 1000 دينار. وسلة ثلاجة أيضا بهذا الشكل سعرها 2500. وخل أشوفكم هاي حاملة ملاعق، شوكات، سكاكين أيضا أكريليك مقسمة، فشي كلش حلو. القاعدة مالتها ملونة، متوفر بيها بعد هواي ألوان، سعرها 1750. وأيضا هذا المنظم المقسم إلى أكثر من قسم، يفيدكم للمكياج أو غير أشياء، سعره 1000 دينار. ومقسم ملاعق، شوكات، سكاكين بهذا الجمال سعره دينار. وهذا السطل قياسه كبير راح يفيدكم لهواي شغلات، سعره 1500، ومتوفر به القياس الأصغر سعره 1000 دينار. وأيضا حبايب حاملة أو حافظة بيض بهذا الشكل أكريليك ويا الغطاء مالتها، أيضا راح تستفادون منها كلش هواي وراح تختصر لكم مكان بالثلاجة، سعره 2500. وأيضا هذا الحاملة فرش مكياج أو مقلمة أو الأشياء اللي أنتم تريدوها، سعرها 1000 دينار. بالإضافة حبايب بعد متوفر هواي شغلات أكريليك، تقدرون تاخذون مفرد أو تقدرون تاخذون من كل شي قطعة وتسوون مثلا set كامل كله أكريليك. نفاضة عبارة عن فخامة ونزاكة، شكلها كلش حلو، زجاج، الإطار مالتها باللون الذهبي، قياسها كبير بالشكل الدائري، فشي كلش حلو حبايب، سعره قطعة 3500. رجع توفر من جديد set القارورة الزجاج اللي عليها عرض خاص. شوفوا الجمال حبايب وشوفوا الفيكة، زجاج كريستال، فشي يخبل. أيضا حبايب تجي وياه 6 قلاصات كريستال وأيضا بيهم قاعدة، فشي عبارة عن نزاكة، سعر ال set 5500. سعر الجوز الأصلية حبايب كلش نوعيتها زينة وكلش قوية، سعرها 2000 دينار. وب2000 دينار بس رف راوتر خشب بهذا الشكل، يعني هم شكله حلو وهم راح تستفادون منه، تعلقوه بالحائط. أما سعره مثل ما قلت لكم 2000 دينار. راح تلقون هيك دلال وهيك أسعار بس يم مجمع 3.5. ميز خشب قياس 60 في 60 بسعر 9750. أيضا حبايب يتطبق، شكله كلش حلو بالشكل المربع، متوفر بهذا اللون، متوفر باللون الأبيض. أما سعرها مثل ما قلت لكم 9750. شعر اليد مالتها خشب حبايب، كلش نوعيتهم زينة، متوفرات بأكثر من أشكال مثل ما تشوفون، نوعياتهم كلش ممتازة وكلش قوية، سعر القطعة 2750. وعرض خاص على الرحلة الدراسية حبايب، راح تستفادون منها كلش هواي بهذا الجمال، متوفر بها أكثر من لون، لون الرصاصي والأسود وأيضا البيجي. أما